يا خرابي، ايه ده؟ دي ماما بتاكل بانيه من غلي؟ طب ماشي. ايه ده؟ العفريت؟ الو، ايوه يا عفريت. الحقيني يا ماما، انا فوق السطح بقى، تعالي بسرعه انقذيني. بتقع؟ طب استنى، جايلك اهو. الحمد لله مسك. اسطى اسطى، الله طعم جميل قوي. ايه ده؟ ايه ده؟ هو انت هنا يا عفريت؟ ايوه يا ماما هنا. يخرب بيتك يا عفريت، فين البانيه اللي كان في الطبق؟ مستولي يا ماما بالهنا والسفا. وحياة امك ده انا